شايفين الفيش الصعيد الحلو ده بخميرة اللبن، مش بخميرة بيرة او خميرة فورية. الفيش الصعيد الاصلي، والله ده زمان كنت بخبزه مع امي قبل ما اجي هنا. شايفين حلو ازاي؟ وطري، والريحة بامانة تشميها من بره، والطعم ملوش حل. بصوا، مش عايزة اطول عليكم، يلا تعالوا نشوف عملناه ازاي بكل خطوة، بكل حركاته وتكاته من اول خطوة لاخر خطوة. شايفين الجمال والطعم؟ يلا بينا نبدأ الفيديو نشوف عملناه ازاي. الكاميرا دي عشان اعجن عليها الفايش، اربيها اول ما تختمر نعجن الفايش. شايفين؟ اكسر. انا بعجن الخميره بلبن مش بميه، وعلى فكره انا منزله طريقه الخميره في الفيديو اللي قبل ده، طريقه خميره اللبن منزلها في الفيديو اللي قبليه. اللبن العربي بيبقى دافي دافيان مش سخن. اهو اهو، شايفين الخميره من جوه. طبعا انا مش هحط الشطه دي، حوش الشطه. اهو، لكن السمسم عادي يتحط. اهو انا خلصتها، هغطيها بشويه دقيق واسيبها تختمر. اهو شايفين؟ اهو نسيبها عاد تختمر كده، نستنى ما تختمر عشان نرجع نعجن الفايش. هغطيها ولما تختمر ارجع لكم. طبعا دلوقتي الخميرة اختمرت، شايفين؟ انا هنا جهزت الدقيق، دخلته، هحط الملح، احط عليه كركم على اللبن لان الفيش بتعجن بلبن خالص. هنخل الكركم، اهو، وهبدأ اعجن. شايفين؟ هلف العجين وارجع لكم. شايفين الخميرة؟ بصوا، هعجنه واوريكم القطعة بتاعته. انا كده بعد ما عجنت هبدأ احط السمن واحدة واحدة. الكيلة عليها 4 كوبايات سمن، 4 كوبايات الا. انا دول 8 كيلو او 7 كيلو، هحط لهم 2 كوبايتين ونص. الكيلة عليها
الكيل عليها 4 كوبايات، يبقى الست عليها كوبايتين او كوبايتين الا. دول انا احط عليهم كوبايتين ونص عشان عجينه بلبن خالص، ما بحطش فيه ميه. واحط السمن بالتدريج. شايفين لما احط السمن اعجن واحده واحده. لما اشربها السمن ده بعد كده ارجع احط التاني. انا كده خلصت عجين. شايفين طريه بس ما بتلزقش في الايد. اغطيه اول ما يختمر ارجع لكم. يعني العجين اختمر اهو. شايفين ملا الطبق. هبدأ اقطع دلوقتي. شايفين بقطع الجرس وحاطه طبق فيه سمن هنا، واخد منه سمن. انا برج الجرس عشان لما تختمر تبقى عاليه. لو تخنت ما تلحقش تختمر وتملى الصينيه، لازم ارجها عشان تختمر وتشبع خمر. اول ما تملى الصينيه اعرف انها جابت اخرها في الخمر. يعني انا كده قطعته. شايفين الصواني دي انا جايبها معايا من مصر. قطعته واول ما يختمر اوريهولكم. ولو عجبكم الفيديو بامان عليكم لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس. وده هو لما اختمر هنخبز على درجة حرارة عالية في الفرن، على اعلى درجة حرارة، وهوريكم لما يطلع على فرن البوتاجاز العادي على فكرة. ولازم ترج القرصة جوه عشان تختمر وتبقى هايشة. لكن لو خلطوها تخينة اول ما تهم تحسها كبرت يبقى كده اختمرت، وتخبزوها تبقى فشه خمر. وادي القرص وهي طالعة من على الفرن لسه طازة طالعة من الفرن. شايفين هو ده الفيش الصعيدي على حق اهو، وخفيف وزي الريم. والطعم بأمانة ملوش حل. والريحة تشمها من بره اللي في الشارع الناس هتشمها. شايفين الجرس اهو. ادي كل الجرس اللي خبزناه. واشوفكم الفيديو الجاي. بصوا